بربي يا جماعة باش نسألكم، يا أخي أنا تويكا كي تغزرولي تشوفوا فيا حولة، تشوفوا فيا معاقة، عندي حاجة هكا خيوط راسي تغزرولهم هكا ممسوسين، فما حاجة؟ ميسالش قولي ما تحشمش مني، خاطر هالايامات قاعدة نشوف في حاجات قلت بالك شي انا خل نسألكم قبل، فهمت؟ بالك شي فما حاجة هكا سبب. هذيك طلعت معرسة plusieurs de fois، عاملة كليب، شنو هذاك؟ شنو هذاك؟ ولا كان انا نغزر له كيك؟ شنيا وين ونجلة التونسية، نجلة كنت نحبها محلاها تحسها كنت، شنو نجلة ذاك؟ شنو هذاك في التلفز؟ خذوكم كليبات؟ ما ثبت يا ولادي، بالك شي انا جاية من كوكب اخر، يا ولادي بالك شي حوله. يا اخي ذيك كلمات وتلحين وغناء ولبسه شنو ذاك؟ وبالله هيك قولوا لي كان انا غالطه في حاجة برس امك قولي لا تحشم مني. حتى تتلوك احنا شطير طلعت كلفها وقزمت روحها وهي مسكينه قصيرة لويه كان جات حتى ولا الاخرى ذيك ما كومش مشاهير، مانيش نحكي على نجله الاخرى ذيك متاع عرست plusieurs de fois، العباد باهته، انا باهته نحكي على روحي مش نحكي على حد. شنيا الغنية ذيك وجاية تغني وتلحن وفرحانه في التلفزة تعمل هكا على سعودنا المكبوبه في تونس يا اختي. عليه يا اخيتي، تعبتي شوي وعملتينا غنية باهي، رانا الشعب الكل يعمل لك هكا. شنيا ذيك يا عرست plusieurs de fois حتى اسمك ما نعرفوش. يا اخي كان انا التلفزة ما عادش نتفرج فيها، نتفرج في ماتشي انا على اليوتيوب، التلفزة ما عادش نحلها، معناها قناة الحوار ما عادش نتفرج فيها، حتى نتفرج فيها من نمرض، ما فما ما نعرفش ماهيش تلفزة. وين مقدم البرامج، شنية البرامج، شنية المحتوى، فيش يعمل، يستضيف عباد ما فهمتش حتى فيش قاعدين يعملوا. هاي بري غني فيش تعملوا يدي، فيش تعملوا، كبي طولنا سعودنا عليه يا سامي وخي، عليه تلفزتك هكاكا يا سامي، يا سامي كراكوز راي التلفزة ورل، راك كنت اول اعلامي في تونس، راك عملت برامج ابداع، عليه هكاكا، عليه يا سامي، عليه راك رقم واحد يا سامي، راه والله حرام عليك، راك قديم carrière ك، شنو هذا تبع في فرنسا يدي، مانيش فرنسية عمل لنا برامج تصلح، شنو يا سامي ذاك الهادي زعيم وخيط برج القوس، راكي شنو هذاك يا زعيم، عليه هكاك برامج فاش تحكي وفاش تقولوا يا اخي طلعوا فيهم انتوما تو لازمكم تطلعوا ترند. شو برامج الحقائق الاربعة يا معلم، نبدا نستنى فيه، نتفرج فيه في الحقائق الاربعة، نتفرج فيه في اليوتيوب، ونتفرج فيه بالفلوس، ونتفرج فيه الكل، جيبوا لنا حاجة تصلح، العباد تحب تثقف روحها، شنو فاش نتفرجوا؟ لا انا حوله، لا عندي خيوط مسؤولية، انا وحدي، انا كهوا كيكاي يا الاخرى تعمل يكا في الكاميرا. هذيك متاع شو اسم، نسيت اسمها ما نعرفوش اسم هذيك متاع عرست plusieurs de fois، عملت البرنامج من هنا ولت في تيك توك، هبطت تتلوك احنا الشطير، عملت غنية شابة درا شكون ليه وتغني بالله، عاوديه الفيديو برسمك، ما عنديش معاك مشكلة، ما رايي هذا تفرجي فيه انت الفيديو، اسمعي الغناء، انت مقتنعة بها الغناء من قلة الكلمات اللي خلقها ربي والالحان، ربي معاكم. انا بقى.